لو اتحبسنا هناك تحت يبقى دي نهايتنا. هخبط على طول في وش الجرف ده وانا هتجنن، لازم الاقي اكل حالا. مش عارف هننام فين الليله. اقعد هنا جنب النار دي واطبخ على طول. ايوه اكيد في سائل جواها، لو اتخبطت بواحده من الحاجات دي كنت هخلص خلاص. يا نهار ابيض يا جماعه، اليومين الجايين هقضيهم مع الجرف ده من غير اكل ولا ميه ولا مأوى خالص. هنستكشف الارض دي من هنا عشان نشوف اذا كنا هنقدر نعيش ونطلع منها عايشين لحد بكره الصبح. التحدي ده هيكون جامد جدا يا صاحبي. أنا ماشي بحذر شديد جدا لأن حوالي فيه أخطر أنواع الصبار، وتحت هنا فيه دوامات مية، لو وقعت فيها هبقى فرطة كبيرة. احاول انزل الجرف ده بسرعه عشان اوريكم ايه اللي معايا في الشنطه اللي هيساعدنا نعيش اليومين الجايين. يلا ننزل، خلينا اتسلق ده. يا ساتر، لو وقعت هناك هبقى فرطة كبيرة. حرك نقطة لتحت هنا. احنا مش هنمشي غير بكرة الصبح، ما عندناش اكل ولا مية ولا مأوى، وبطريقة ما المفروض نعيش هنا. مش عارف ازاي هنقدر نعمل كده، بس معايا شوية حاجات في الشنطة هوريكم يا جماعة. أول حاجة معايا زعانف الغطس هنا، دي هتساعدنا نتحرك في البحر لو حبينا ندور على أكل أو حتى نستكشف ونشوف إيه اللي موجود هناك. تاني حاجة معانا رمح يدوي تقليدي هنا، الصراحة ده مش هيفيدنا كتير يا جماعة. زي ما انتوا شايفين في شريط مطاطي صغير في آخره، كل اللي عليك إنك تشد الشريط ده وبتضرب الشوكات دي على سمكة يا صاحبي. إن شاء الله نقدر نلاقي أكل كويس بالعدة دي، الحاجة دي هتكون مفيدة جدا جدا، ده أكيد. طيب معانا درون هنا، دي مش هتفيدنا خالص. معانا كمان كاميرا جو برو وبطاريات جو برو، برضو مش هتفيدنا خالص. ومعانا كمان نظارة الغطس، طبعا النظارة دي هتساعدنا نشوف تحت المية عشان نقدر نصطاد سمك أو أي نوع تاني من الحيوانات. أنا مش عارف بصراحة هياكل إيه هنا في الأيام الجاية يا جماعة، فدي هتكون مفيدة جدا. معايا تيشيرت هنا، ده هيساعدني أدفى بالليل ويحميني من الحشرات وكمان من الصخور الحادة اللي احنا قاعدين عليها دلوقتي، لأن يعني خلينا نقول إنها وجعتني شوية. آخر حاجة معانا في الشنطة معانا حجر الصوان وحديد، وزي ما انتم شايفين مفيش أي حاجة تانية في الشنطة دي. ده كل اللي معانا لليومين الجايين. مش عارف ازاي هنقدر نعيش هنا، التحدي ده هيكون صعب جدا، بس يلا نبتدي نستكشف المكان اللي هنعيش فيه ونشوف ايه اللي ممكن نستخدمه حوالين الجرف الصخري ده. تمام، دلوقتي بعد ما اتفقنا اننا مش هنسيب الجرف الصخري ده لمدة يومين، عايز ابتدي استكشف واشوف ايه اللي ممكن نلاقيه يساعدنا نعيش هنا دلوقتي. عايز ألاقي مكان أقدر ألاقي فيه أي نوع من الظل، لأني حاسس إني بتشوي في الشمس دي دلوقتي. في حتة كده على الطرف فيها شوية ظل، بس مش عارف إذا كنتوا شايفينها ولا لأ. في حوالي 1000 حشرة بتطير حوالينا، لزق نفسك فيها على قد ما تقدر. ده مش هينفع، طيب لازم نلاقي حاجة أكبر من كده، ده مش هينفع يا جماعة. المكان ده شكله كويس، الشنطة بتاعتي اتشبكت، الشنطة بتاعتي اتشبكت. أنا اتزنقت، حاول أخرج منها كده. تمام؟ طيب بيطلع فوق. يا ساتر يا ساتر، كنت فاكرها هتكون أريح من كده. هحاول ألاقي طريقة أخلي المكان ده مريح شوية. على الجرف الصخري ده دلوقتي على الأقل عندنا شوية ظل أو حماية. المشكلة إن كل الجرف الصخري ده حواليه صبار يا جماعة. خليني أقول لكم حاجة، الإحساس ده مش لطيف خالص على الجلد كده من غير حاجة. فهحاول أطلع هنا، أحاول أخلي المكان مريح شوية. مش عارف أصلا لو ده ممكن يحصل. هنحاول نقعد في الظل هنا شوية، نرتاح كام ساعة ونفكر هنجمع أكل ومية إزاي، وكمان إزاي نطور الملجأ ده، وبعد كده نشوف هنعمل إيه. اللي بعمله إني بجمع كل الورق ده وبحطه على الحافة الصخرية دي هنا. اللي هيعمله كده إنه هيوفر نوع من الحماية ضد الصخور دي هنا. يعني ممكن نبني زي عش طيور بس للبني آدمين. هو ده ممكن أصلاً؟ مش عارف، بس هنخليه ممكن. يلا بينا، احنا بنبني عش طيور للبني آدمين. تمام يا حبيبي، احنا دلوقتي بنبني عش طيور، كل اللي ناقص إن نحط شوية بيض، بعدين لما نبقى شغالين على الآخر. أوه واو، بصراحة ده كبس على قعدتي أكتر مما كنت متوقع. تقدروا تتخيلوا كأن في سكاكين بتدخل في ظهركم وانتوا بتحاولوا ترتاحوا؟ ده الإحساس اللي عندي دلوقتي وأنا على الصخور دي. تمام يا جماعة؟ في موقف بقاء حقيقي. لو كنت محبوس أنا لوحدي كذا يوم ومستني المساعدة وكل الكلام ده، ده بالظبط اللي المفروض تعمله. هتحتاج تدور على أي نوع من الحماية من الشمس تقدر تلاقيه، وتحافظ على طاقتك على قد ما تقدر، وتخرج في الشمس بس لما تكون محتاج تدور على أكل أو مية أو تطور المأوى بتاعك وكده يعني. وده بالظبط اللي بنعمله دلوقتي. احنا قاعدين على وش الجرف ده ومريحين نفسنا.
اللي هنعمله دلوقتي اننا هنبدا نستكشف المكان شويه ونشوف لو نقدر نلاقي ميه او اكل او نطور المأوى ده، ومن هناك ان شاء الله نقدر نحسن الوضع اكتر واكتر مع الوقت. بس انا مش عارف احنا هناكل ايه بصراحه، ومش عارف هننام فين النهارده. حاسس نفسي زي جولم كده في الكهف الصغير بتاعه دلوقتي، زي ما يكون بيقول السمين السمين. ده بالظبط اللي انا بعمله يا صاحبي، انا قاعد كده في الكهف الصغير ده على الجرف. انا بعمل ايه يا راجل؟ انا غبي قوي. بوعدكم يا جماعه لما قلت كلمه ثمين ما كنتش اقصد اخوفكم، انا اسف، انا بس قاعد مسترخي هنا. مش هقدر اغير رايك في دي يا ويد، بقى بنفس. تمام، يلا نخرج من هنا، يلا نتحرك نشوف ممكن نلاقي ايه. لازم نخلي بالنا من دفعات الموج اللي داخله دي. يلا نبدا نتحرك في الاتجاه ده، يلا بينا. شايف اللي تحت هناك؟ ممكن نستخدم الحاجات دي. يلا ننزل هناك، لازم نخلي بالنا من الامواج اللي جايه دلوقتي. بس اللي هنعمله دلوقتي اننا هنستخدم الصخره دي وهنخبط شويه من المحار ده على طول من على وش الجرف الصغير ده هنا. يلا نحاول نلاقي شويه كبار ونخبطهم. هم مش كبار قوي بس في واحده كويسه. هي هناك. جبنا محار طازه يا باشا، لسه مخبوطين من على وش الجرف ده. يلا نجربهم. ده فعلا طعمه حلو قوي. ايه ده؟ بدأت احب المحار كمان. يلا نخبط شوية كمان. ده جاهز للأكل. بص على دي كده، يلا نبلعها. ملحة وكرمية وطعمها لذيذ جدا. يلا نزمع شوية كمان من دول عناصر غذائية سهلة نقدر ناخدها. بص على المد ده بينخفض بسرعة دلوقتي. بحس ان المحار يا بتحبه يا بتكرهه، مفيش حل وسط. قولوا لي في التعليقات دلوقتي، اكتبوا كتير في التعليقات، عرفوني اذا كنتوا بتحبوه ولا لا. يا جماعة لسه لاقي دهب دلوقتي. بصوا كده، لازم نخلي بالنا بس زي ما انتوا شايفين هنا قريب من المية في كمية كبيرة من الحلزون. احنا فعلا ممكن نستخدم دول. يلا بينا ناخد شوية منهم. بصوا كده، شايفين دول هنا الحلزونات الصغيرة دي؟ نقدر ناخدهم بسهولة. لازم بس نتأكد ان مفيش موجة تيجي علينا. تمام، جمعنا كمية كبيرة من الحلزونات هنا زي ما انتوا شايفين. اللي هعمله دلوقتي ان هحطهم في جيبي الوراني. دول ممكن فعلا نطبخهم على النار بعدين شوية ونكسرهم ونأكلهم كده على طول. دول المفروض يتاكلوا كويس، فهخليهم كخطة احتياط. بس لسه عايز الاقي حاجة اكل اكبر شوية، بعدين ساعتها هنستخدم الرمح اليدوي. هنمشي على حافة الجرف دي هنا وان شاء الله نلاقي اي نوع اكل بالرمح اليدوي ده. بص على ده يا باشا، عندنا كهف ضخم، ده جنان. استنى، في خفافيش كتير قوي جوه. مش عارف عنكم انتوا بس الخفافيش بتخوفني شوية، شكلهم كده مرعب شوية. يعني يمكن عشان بينقلوا السعار وده غالبا السبب اظن. لو اتحبسنا هناك تحت يبقى كده نهايتنا. يا جماعة الأمواج اللي داخلة هنا دي غبية جدا، مفيش غير صخور وشعاب مرجانية ناشفة. شايفين هناك؟ بصوا كده على طول من هناك. ده موت مؤكد جوه الكهف ده. مش عارف ايه الأسوأ، الأمواج الضخمة اللي تتحطم على الصخور ولا الخفافيش؟ بصراحة ممكن اختاروا الأمواج بدل الخفافيش. طيب يمكن تفتكروني غريب بس لقيت حاجة جامدة دلوقتي. كتير من الناس بيصرفوا فلوس كتير عشان يروحوا زي ما انت عارف حمامات السبا والحاجات دي كلها. دلوقتي عندنا حمام صبة طبيعي بتاعنا احنا يا باشا. يا جماعة أظن ممكن أقعد أسترخي في حمام السبا الصغير ده شوية. بس استرخي وأفكر إزاي هنلاقي أكل بعدين وهننام فين، لأني مش عارف إذا كنتوا شايفين الصخور اللي ورايا دي، هي شبه الشفرات بالظبط. يعني ظهري هيتقطع طول الليل، فلازم الاقي مكان انام فيه. بس الأول لازم نستحمى. ييهاو، أنا حتى ما فكرتش في كده، بس يا رب ما يكونش فيه سمك أنجليس أو كابوريا في الجاكوزي الطبيعي ده، عشان لو فيه هيدخلوا على طول في الحتة اللي مش عايزهم يدخلوا فيها. مفيش مكان يستخبوا فيه. أنا غريب فعلا، غريب إني واقف هنا بضحك على نكتي لوحدي. بتبدأ تجنن شوية يا جماعة لما تقعد مع نفسك كتير. أيوة يا شباب، تمام، أنا خارج من الجاكوزي، مش هنقعد هناك للأبد. عايز أروح أشوف لو نقدر نلاقي مغذيات أكتر. يلا بينا. الصبار ده اللي هنا ده في الحقيقة صبار التين الشوكي،
فلو قدرنا نلاقي الثمرة اللي طالعة منه ممكن ناكل منها شوية. بس الفاكهة الوحيدة اللي شايفها فوق خالص هناك. وخليني اقول لكم مستحيل اطلع الجرف ده عشان الصبار ده، لان لو وقعت فيه في مد عالي قوي بيجيب كل الزبالة وبتفضل قاعدة في برك المد دي. فأنا شايف إننا نجمع شوية من ده. بصوا على ده، المنظر مش طبيعي خالص صح؟ كل الاكياس البلاستيك دي قاعده هنا، ممكن ناخدها معانا واحنا ماشيين الصبح بكره. يلا بينا نحط ده في الشنطه. يا نهار ابيض، شوفوا يا جماعه، انا لقيت مستر كراب زاد على صخره وناشف من الشمس. بس تعالوا نشوف لو طعمه زي كرابي باتي فعلا. كده كفايه. طعمه ملوش اي علاقه بتشاربي باتي خالص، تمام؟ ده مش صالح للأكل. يلا نكمل. لقيت الحافه دي هنا، بص على دي، لقى ظهر مسطح كده هنا، يعني على الاقل في الضل ظهرها مسطح شويه. بس بص، مفيش مكان اقعد فيه زي ما انتوا شايفين، في حتة صغيرة قوي بس للقعدة. فبفكر لو اقدر ادحرج الصخرة الضخمة دي هنا عشان اعمل زي كرسي كده. تمام، احنا بندحرج الصخره دي وهنعمل لنفسنا سرير، احنا هنعملها بجد. يلا يا واد وتحمس. واد تمام، ايه اللي بيحصل؟ يلا بينا. هي ما نفعتش فعلا صح؟ في حركة بتحصل. ده مش شغال. بص على العنكبوت ده يا صاحبي، هو هناك. من فضلك يلا يا صاحبي اخرج من هنا. هو هناك، تقدر تشوفه. تمام، انا حاسس اني مهزوم شويه دلوقتي. حاولت احرك الصخره اللي هناك بس ما عرفتش، فاحنا رجعنا لعش الطيور. اظن ده المكان اللي هنضطر ننام فيه النهارده يا جماعه، لو ما عرفتش الاقي مكان تاني. فاحنا هنضطر نتكدس في عش الطيور ده ونخليه عش طيور حقيقي. الليلة مش هتكون كويسة، ده أكيد. طيب، انا قاعد في عش الطيور بقالي تقريبا ساعتين وبدات اجنن. لازم اجيب اكل دلوقتي حالا. هننط بره بالحربه دي، هنروح للميه العميقه اللي جنب الحافه دي ونشوف اذا كنا نقدر نصطاد حاجه. يلا بينا يا بطل. كنت هقع دلوقتي حالا. كله تمام يا جماعه، انا هنط من على الحافه دي على طول في الميه دي. جاهزين؟ 3 2 1. مش المفروض ان ده كانت قفزة جامدة يا جماعة، في تيار قوي هنا. يلا بسرعة نلبس الماسك ده، نلبس الزعانف دي، نشوف لو نقدر نلاقي أكل. يلا بينا. بجد أول ما نطيت في المية لقينا نيمو. بصوا على ده. كنت بجري ورا السمكة دي لفترة طويلة وأخيرا مسكناه يا باشا. بس يا جماعة لازم نجيب أكل أكتر، ده مش هيكفيني على العشاء. يلا نرجع تاني ونشوف لو نقدر نجيب واحدة كمان أو حاجة مختلفة شوية. يلا بينا.
معايا سمكة كبيرة هنا لسه دخلت في الحفرة دي وقاعدة هناك. بص كده يا حبيبتي، معانا سمكة كبيرة. ده يا ساتر، مش مصدق اني اصطدت ده بالرمح اليدوي. ايه ده؟ انا متحمس جدا. يا ساتر يا جماعة، مش مصدق احنا عملنا شغل حلو قوي هناك. انا متحمس جدا دلوقتي. يا جماعة بصوا على الجمال ده هنا، ده اللي بيسموه سمكة الزناد. وسبب التسمية ان عندهم الحتة دي فوق اللي شكلها زي زناد المسدس كده، زي ما انت شايف، بوم بوم بوم. وعشان كده بيسموها سمكة التريجر. زي ما شفتوا هو دخل بسرعة في الحفرة، وانا تقريبا دخلت الرمح بتاعي جواها حتى ما كنتش محتاج اضربه فعلا، وايوه اصبناه. الحاجات دي يا جماعة معروفة كمان انها ممكن تهاجم الناس، بيدافعوا عن اعشاشهم باي تمن. وزي ما انت شايف لو اتعضيت من الاسنان دي هتبقى فيه ورطة كبيرة. انا شايف ان السمكة دي ممكن تاكل تفاحة كاملة من خلال مضرب تنسب الاسنان دي. يعني ايوه هيبقى كويس للاكل بعد شوية. انا متحمس جدا. وكمان معايا واحدة تانية في جيبي ورا، خليني اطلعها بسرعة. انا الوحيد اللي بيحط سمك في جيبه ورا. طيب خليني اطلع السمكة دي من جيبي ورا. تمام، مسكتها. كان بيديني شوك في ظهري طول الوقت، بس بص على ده الشقي ده، اظن ده اللي بيسموه المكافئ الاندونيسي لسمكة الحماة. دلوقتي في استراليا يا جماعة عندنا سمكة اسمها مورونج، وبيسموها سمكة الحماة. السبب في كده انك المفروض تديها حماتك، طعمها وحش خالص. واظن دي النسخة الاندونيسية منها يا جماعة. كنت بجري وراه شوية. بص هو مش وحش كبير، بس هيبقى طعمه حلو شوية بعدين. هنشوف اذا كان يستحق يروح للحماة ولا اقدر اكله انا. يعني انا اصلا ما عنديش حماة، ففي كل الاحوال انا اللي هاكله. الكلام مش هيقدر يوصف انا حاسس بايه دلوقتي يا جماعة. طلعنا هناك وصيدنا بالرمح اليدوي ده وخلصنا المهمة. انا متحمس جدا دلوقتي. ايوه تمام، انا لسه واصل العش اللي عامله دلوقتي. هقعد هنا شوية أروق وأستنى الشمس تهدى شوية، وبعدين أظن نبدأ نطبخ السمكة دي. عندي شوية حاجات هنا كمان عايز اوريها لكم، ممكن تخلي طعم السمكة احلى شوية. هوريكم الحاجات دي لما نبدأ نطبخها، هتبقى جامدة جدا. لو وقعت هناك دي هتكون نهايتي يا حبيبي. تمام، انا لسه لاقي مكان كده فيه ظل فوق على وش الجرف ده. تقدروا تشوفوا تحت هناك بالظبط هو مكان الحوض. انا هقعد هنا شوية اروق. لازم اتأكد اني ما نمش او اي حاجة زي كده، عشان لو نمت واتقلبت غالبا هقع في المصيدة المميتة دي على طول. فانا هقعد اروق على الجرف ده هنا، بصراحة مش وحش قوي. فانا هقعد هنا شوية واسيب الوقت يعدي، وبعد كده هنطبخ السمكة دي. ها؟ الوقت بيعدي ببطء قوي دلوقتي. تمام يا جماعة، انا حاسس ان جسمي كله ملح وتراب دلوقتي. يا راجل انا قاعد هنا في الضل بقالي تقريبا 3 أو 4 ساعات. احنا تقريبا قربنا كفايه دلوقتي عشان نروح ونحاول نلاقي شويه حاجات نقدر نستخدمها عشان نولع نار ونطبخ السمك اللي اصطادناه من شويه. حاسس اني محروق من الشمس جامد وجسمي كله ملح. اظن هسيب لنفسي ساعه واحده عشان انزل من على الجرف ده دلوقتي. هروح ادور على شويه حاجات تنفع، اطبخ حاجه واكل شويه اكل، وبعدين لازم نرجع هنا تاني عشان نقضي الليله دي. يا راجل الرجوع مش هيكون ممتع خالص، بس على اي حال يلا ندور على شويه حاجات تنفع على الجرف ده. هنا في شويه خشب وحاجات زي كده. يلا نشوف لو نقدر نلاقي اي حاجات، لان زي ما انتم شايفين مفيش حرفيا اي حاجه هنا، يعني مفيش طريقه اعمل بيها نار. هنحط السمك بتاعنا هنا دلوقتي. يا نهار ابيض يا جماعه، بصوا على المنظر ده. اندونيسيا الجميله يا راجل، ده شيء خرافي بجد. عندنا نخيل يا باشا، وعندنا جوز هند فوق كمان. وهنا هو المكان اللي هنعمل فيه النار بتاعتنا بعد الظهر. الكلام مش هيقدر يوصف قد ايه الاحساس حلو ان نزلت من على الجرف ده دلوقتي يا جماعه. احنا لسه واصلين هنا، انا هدي لنفسي ساعه واحده بس وخلاص، ده كل الوقت اللي مسموح لي اطبخ فيه. اظن ده كل اكلنا.
ويمكن نلاقي جوز هند او حاجه زي كده نشرب منها شويه بعد يعني. تمام، خطه العمل دلوقتي هنجمع شويه حاجات نقدر نستخدمها عشان نولع النار. ما كانش في اي حاجه خالص فوق الجرف يا جماعه. انا مش عارف ازاي متوقعين اني اعيش وانا حرفيا ما عنديش اي وسيله اولع بيها النار. فاحنا دلوقتي بنجمع حاجات للنار. ساعه واحده هنحط السمك على النار وهنرجع هناك عشان نقضي الليله الجايه. مش عارف ليه كل شويه بفكر نفسي. تمام، هجمع كميه كبيره من ده، نقدر نستخدم كل ده في النار. هنولع النار هنا، سيب ده هنا. تمام، معانا قطع كبيره دلوقتي. عايز الاقي اي نوع من الحطب الصغير هنا نقدر نستخدمه عشان نشعل النار دي، وبعد كده نبنيها ونحط السمكه عليها. انا جعان موت، ما كلتش اي حاجه طول اليوم. وايوه انا كمان عطشان جدا جدا، فممكن نلاقي جوز هند او حاجه زي كده. زي ما انت شايف في شجر جوز هند كتير هنا. هروح اشوف لو نقدر نلاقي شويه سوايل. بص هنا كده، اهم حاجه ان الحاجات دي ما تقعش عليا. يلا نبص بسرعه. ده مفتوح قبل كده، خلينا اخد ده. اوه، ده فيه شوية سائل جواه. هو مش جوز هند طازة وصغير، بس فيه شوية سائل. انتوا شايفين؟ هو فعلا بدأ ينبت من هنا. هحاول اطلع السائل اللي جواه يا جماعه. مش عارف هيكون طازه قد ايه، بس ده هيكون النوع الوحيد من السائل اللي عندنا. غير كده هنضطر نستنى لبكره. دلوقتي عندنا نوع من السائل تقريبا، محتاجين بس نفتح الحاجه دي. يلا نجمع شويه حطب صغير كمان للنار دي، وكده يبقى عندنا اكل وميه لحد بكره فعلا. بس ده شكله حلو قوي. زي ما انت شايف دي مجرد اعشاب خفيفه وجافه جدا. طول ما احنا بناخد الحاجات الجافه هيبقى الموضوع مثالي. اللي عايز اعمله اني امرر ايدي في ده كده، واي قطعه بقى اشيلها هي القطعه الميته. يعني كل ده ميت. تمام، مش عارف ربنا بيحاول يبعت لي رساله ايه دلوقتي، بس في ستانه تانية هنا برضو. ليه دايما بلاقي ستانات حريمي على الشواطئ وانا بستكشف؟ لقينا شويه خشب كمان هنا، في شويه حاجات بيضه هنا، حطب صغير. تمام يا جماعه، انا هنا تحت بجمع شويه حاجات دلوقتي، وعندنا هنا اسطوره محليه. اسمك ايه؟ اسمك ايه؟ تمام، هو ما عندوش اسم. ده بوتو. قول بقى. اسمه كومانج. تمام، كل الناس في اندونيسيا يا اما اسمهم بوتو يا اما كومانج، فاسمه كومانج. كده بتعمل التحيه بالايدين كده. تمام. طيب انا فعلا هعزمه ياكل سمك لو فضل هنا تحت. هولع النار دي وبعدين هحاول انادي عليه. مفيش كلام كتير بيتقال بينا بالترجمه دلوقتي، فهولع النار يا جماعه، هنشعلها وبعدين الاسطوره دي يقدر ياكل سمك. هو ده الموضوع عن المشاركه. بس ايوه، هنرجع للصخره دي بعدين شويه. يلا نولع النار دي، معانا كل الحاجات اللي محتاجينها دلوقتي. ده هو لحظه الحقيقه، ده وقت الطبخ، وقت الهروب. يا جماعه معانا الفولاذ والصوان هنا زي ما انتم شايفين. بنولع الشراره دي، هنشعلها عشان نطبخ، وهنعزم شويه من الناس المحليين لو حابين يجوا يطبخوا معايا. مفيش كلام كتير بيتقال دلوقتي يا جماعه، فمش عارف اقول لهم ايه. بس انا عايز اولع النار دي، عايز احط السمكه على النار، وبعدين نشوف لو نقدر نخليهم يجوا هنا. وبعدين لازم نرجع بعد شويه، بعد ساعه تقريبا، للمنحدر عشان ننام هناك الليله. ده هيكون ممتع. بصوا على ده، ولعنا النار. يلا، ايوه، شغل جامد يا باتر. يا صاحبي تمام يا جماعه، كنت بعاني عشان اولع النار بالصوان، وكمان شافني فوق ونزل وجاب عود الكبريت القديم، وقال لي يا صاحبي انت بتعمل ايه بالصوان؟ فاستعمل عود الكبريت. وبصوا على ده دلوقتي، ولعنا النار. فانا شايف ان الاسطوره هنا 100% هو كومانج. هنضطر نشارك السمك عشان تقدر تاكل معايا شويه سمك. تمام، احنا طبخنا السمك، فاحنا هنطبخ السمك انا والاسطوره دي هنا. يا جماعه الموضوع اتحول من مهمه نجاه فرديه اظن للقاء واحد من اهل البلد على الشاطئ دلوقتي، وبنطبخ مع بعض. بس دي دايما طريقتي يا جماعه. احنا هنا بنحب نشارك الطاقه الايجابيه والاجواء الحلوه هنا في اندونيسيا، فاحنا بنولع النار دي وهنجهز السمك. بص، الاسطوره بينفخ في النار ورايا، هو بيزودها بالاكسجين. والسمك بتاعنا هنا يا جماعه، فالسمكه دي اللي قدامنا دي طبعا سمكه الحماه اللي اتكلمنا عنها من شويه. السمكه دي ممكن تتحط على النار على طول، هنحط عصايه في بقه على طول وهنرميها على النار كده هيبقى تمام. السمكه دي انا بس عايز اوريكم ازاي ننضفها. يعني يا جماعه جلدها هنا جامد جدا زي ما انتم شايفين، واللي هعمله دلوقتي اني حرفيا همسك الجلد ده واتمنى اقدر اشيله كله مره واحده. انا بس بقشر الجلد ده زي ما انتم شايفين هنا يا جماعه. في السمكه دي انا بقشره بس. انا وكومانج هنشارك الاكله دي مع بعض على الشاطئ. قد ايه حلوه.
بصوا على ده، كل حاجة بتتفك مرة واحدة حرفيا. تمام، كومانج مشغل النار جامد جدا في الخلفية دلوقتي. أنا لسه منضف السمكة دي، زي ما انتوا شايفين السمكة هناك دي كلها لحم بس. وبعدين القطعة الجامدة دي هنا ممكن نحطها على النار على طول. يا كومانج احنا هنقسم دي مع بعض. هجيب بس قطعة الخشب دي زي ما انتوا شايفين كده بالظبط، واللي هعمله إن هثبتها في الأرض كده جنب النار بتاعتنا. اتأكد إن القطعة الدهنية دي ثابتة في مكانها وما بتتحركش، وهو يقدر يقعد هناك جنب النار ويتسوى على راحته كده بالظبط. مش عارف كومانج راح فين، بس هنده عليه يرجع. بصراحة صعب قوي اخليه يقعد هنا يا جماعة، لانه دايما بيتحرك وبيتمشى حواليا. هو واضح انه عنده شغل ومسؤوليات يعملها، فهنده عليه يرجع عشان هو اللي ساعدني اشعل النار دي. أنا متأكد تقريبا إنه المكان ده ممكن يكون مزرعة كومانج أو حاجة زي كده فوق هنا، لأنه دايما بيستكشف الأشجار دي كلها. مش عارف هو رايح فين، حاسس بالذنب دلوقتي. هو حرفيا لسه ساعدني في اشعال النار وفجأة اختفى. بحاول اقول له بكار، اللي يعني حاجة زي الشوي هنا، بس هو مش حاسس انه فاهم كويس انا عايز اقول ايه. يا رب يرجع تاني، على الاقل يقدر يستمتع بشوية من السمك ده. مش كتير اماكن في العالم هتلاقي نفسك بتعافر عشان تولع نار بحديد وصوان. يجي معاه علبة كبريت يولعها لي وبعدين يمشي في طريقه. مش عارف هو راح فين دلوقتي. اظن انه فوق هناك وسط الشجيرات بيقطف. اظن كل الاشجار المثمره والحاجات دي فوق هنا، فان شاء الله نقدر نناديه ينزل ونخليه يشاركنا في الطبخ، لانه فعلا اسطوره كومانج. شكرا جدا يا صاحبي، انت فعلا ساعدتني، كنت بتعب عشان اشعل النار دي. يلا نفتحها. انا بقشر جوزة الهند دي، هنشوف اذا كان في اي سائل جوه جوزة الهند دي. كنت بتمنى يكون معايا ساطور دلوقتي، بس للاسف مش معايا. يعني تقريبا فتحناه. انا بس عايز اشيل كل ده، ممكن اكسرها دلوقتي، بس عايز اشيل القشره دي كلها عشان اوريكم شكل النواه. ايوه اكيد في سائل جواها. تمام، اخر قطعه. تمام كده خلصناه. معانا جوز الهند هنا. تمام، زي ما انت شايف بدأت تنبت فعلا. هفتحها واشوف لو فيها شوية سائل. يا باشا ده ممكن يغير كل حاجة. هو كده. يا نهار ابيض، ما كانش فيه كتير جواها، بس كان طعمه حلو قوي. وبص على ده يا راجل، شايف جوز الهند ده هنا في كرة جواه؟ ده علشان بدأ ينبت، عامل زي كرة كبيرة من الفوم. وعلى فكرة تقدر تاكل كل ده. ده فعلا جزء من جوز الهند، وهو بينمو من جديد، واظن كده بيبدأ ينتشر. بص على ده، ده حلو جدا. ده نفس قوام الجرانيتا كده، والله مش بهزر، بس هو فعلا كده مذهل. يا نهار ابيض يا راجل، جوز الهند ده رجع لي روحي تاني. حاسس ان احسن بكتير دلوقتي. بس بص على ده، النار دي شغاله جامد حرفيا. وبص على السمكه الجميله دي. انت بتهزر يا راجل، بص كده بدورهم شويه بس، هيفضلوا يستووا كده على طول. بس عندي خدعه صغيره عايز استخدمها عشان اخلي طعم السمكه احلى شويه. هوريكم يا جماعه، بس لازم ننزل هنا شويه. ده جوز الهند اللي تقريبا فتحناه. اللي عايز اعمله هو اني فعلا عايز اخد حته من المرجان اللي هنا. وهعمل ايه؟ هبدا اكحت جوز الهند كده بالظبط. واللي بعمله اني بطحن كل العصاره وكل اللحم وكل حاجه في جوز الهند ده هنا زي ما انتم شايفين. واحنا فعلا نقدر نستخدم كل ده ونغمس السمك فيه ونطلع نكهه جوز الهند الجميله دي. هناخد العجينه دي ونضيفها على السمك من بره، وده هيكون جميل جدا، هيضيف شويه حلاوه للسمك. بص على السمكه دي كده، مليانه عصاره جدا يا راجل، شايفها؟ بص عليها. اسيبها تهدى شويه، احطها هنا. شيل التانية كمان. لو كنتوا تقدروا تشموا الريحه دلوقتي كانت هتعجبكم جدا. هقطع حته لحمه صغيره من جسمه على طول. يلا نجربه ونشوف الطعم. عمري ما اكلت النوع ده قبل كده. اللحمه شكلها ابيض وجميل قوي هنا. تمام، يلا نجربها كده من غير اي حاجه، وبعدين نجربها مع جوز الهند. سمكه الزناد دي لذيذه جدا يا راجل. واو، اكيد اصطاد واحده من دول تاني 100%. اللحم بتاعها جامد جدا. ده فعلا مذهل، مين كان يتخيل؟ سمكه الزناد. طيب يلا نجرب حته من اللحم، نجربها مع جوز الهند.
مع جوز الهند ده الطعم جامد جدا زي كاري جوز الهند، بس ناقصنا حوالي 1000 مكون. هنجرب سمكة الحماة دي نشوف طعمها عامل ازاي. فتحناها هنا، يلا نجربها. سمكة الحماة. يا نهار ابيض، اظن الحماه هتكون مبسوطه جدا بده يا جماعه. انا مش ببالغ، القوام مختلف تماما عن سمكه التريجر. التريجر دي زي اي سمك عادي بيتفتت كده، مفيش فيها حاجه غلط. سمكه التريجر فيها لحم اكتر بكتير. احنا محظوظين اننا اصطادنا دي، لان لو كنا جبنا السمكه التانيه بس ما كانش هيبقى اكل كفايه. السمكه دي جامده جدا، بس ما ينفعش ننسى الحلزونات اللي جمعناها يا جماعه. هفتح ده كده لو قدرت. ده فعلا بيكسر المرجان. يلا بينا. تمام، يلا ننزلها نجرب كده. في شويه قشر فيها، الحلزونات مش كويسه خالص. هركز على السمك المره دي يا جماعه، الحلزونات دي مش نافعه. تمام، اللحظه جات. لازم نلم كل حاجه ونرجعها للجرف اللي هنقضي فيه الليل. قدرنا نولع نار وطبخنا اكلنا وجبنا شويه ميه تساعدنا نكمل، بس لازم نرجع للجرف ونغزى هناك الليل. ده هو التحدي. تمام، يلا نخرج من هنا، يلا نطفي النار دي، يلا بينا. انا فعلا متضايق يا جماعه، حاولت الاقي كومانجا عشان ياكل السمكه معايا لكنه اختفى فجاه. أظن كان عنده حاجات كتير يعملها زي الزراعة والحاجات دي، فلما السمكة استوت ما كانش ليه أي أثر. بس على اي حال كومانج، لو شفت الفيديو ده باي طريقه انت اسطوره بجد، وشكرا جدا انك ساعدتني اشعل النار. انا بحب اندونيسيا وبحبكم كلكم. بصوا عليها دلوقتي يا جماعه، الشمس لسه غابت ورا الافق. المنظر هنا جميل بشكل مش طبيعي. انا وانتوا بس، احنا كده الليله. بصوا على الخفافيش يا جماعه. انتوا شايفين كل الخفافيش دي هنا؟ كل الخفافيش دي هتطلع بعدين واحنا نايمين. انا غالبا نسيت الموضوع ده. يلا نعمل اني ما يجيليش السعار. بص عليهم كلهم طالعين، بص عليهم. هما كأنهم بيصبوا من الكهف ده، في ملايين فعلا. بص على السما دلوقتي، كل ده خفافيش. يا نهار ابيض، ابتدوا يطيروا حواليا، حرفيا بيطيروا فوق دماغي. يعني هم بيقربوا مني جدا دلوقتي. تمام، احني راسي تحت شويه لاني مش عارف حتى لو عندهم تطعيمات ضد السعار هنا في اندونيسيا. يعني لو واحد من العيال دول ضربني كده انا خلاص انتهيت. تمام يا جماعه، ده مكاننا الليله. احنا واقفين دلوقتي فوق الجرف ده، عندنا كهف الخفافيش هناك. بس بصوا على الالوان دلوقتي، المنظر جميل جدا يا جماعه. في حاجه كده مميزه لما تكون في الطبيعه وتنام هنا في حته مقطوعه. اوقات بيكون الموضوع مرعب شويه، بس انا اتعودت عليه وبقيت بحبه. انتوا يا جماعه الحاجه الوحيده اللي بتخليني اكمل. يعني هنا في اندونيسيا يمكن الكلام يبان وحش، بس انا ما عنديش صحاب هنا، مفيش حد حواليا بيتكلم انجليزي. فأنا كده هنا لوحدي، فدعمكم ليا طول الوقت هو اللي مخليني مستحمل. ايوه، هو ده اللي بيخليني اكمل. فهلبس التيشيرت بتاعي واجهز لليل اللي جاي، وادور على صخره هنا نقدر نتكئ عليها من غير ما تجرح ظهرنا. وايوه، ده المكان اللي هنقضي فيه الليله. هنا على الجرف ده في حته هنا. انا بس بلبس التيشيرت بتاعي دلوقتي يا جماعه، بجهز نفسي لليل اللي جاي. على الاقل ده هيحمي ظهري من كل الصخور الحاده دي، وكمان من الناموس بعدين، وهيدفيني طول الليل. يعني فعلا ده هيكون مفيد جدا. تمام، مش فاكر إني قبل كده نمت وأنا قاعد، بس أظن إن النهاردة هيكون أول ليلة. يا نهار ابيض يا جماعه، مش عارف اذا كنتوا سامعيني دلوقتي ولا لا. اظن الوقت دلوقتي حوالي 12 او 1 بالليل. مش قادر انام خالص هنا. الموضوع فعلا سخيف، الصخور دي بتوجع ظهري ومش قادر الاقي وضع مريح خالص. بس غالبا فاضل كم ساعة على الصبح. هشوفكم قريب. يا ساتر يا راجل. صباح الخير عليكم يا جماعة. اوه، بصوا على ده. زي ما انتوا شايفين الشمس بتطلع دلوقتي فوق الافق. الجو كئيب شويه النهارده يا راجل. خليني اقول لكم حاجه، ظهري تعبني جدا دلوقتي، بس قدرنا ننجز المهمه. قدرنا نعيش من غير اكل، من غير ميه، ومن غير مأوى فوق الجرف ده هنا. وانا هطلع من هنا بسرعه يا جماعه. لو الفيديو عجبكم اعملوا لايك وسبسكرايب، بجد بيفرق معايا كتير، وكمان هيساعدني اقدر ادفع تكلفه عمليه لظهري بعد اللي حصل ده. اشوفكم في المغامره الجايه يا جماعه. كل الحب ليكم. شيهو.